مش كل لما نتعلق بحد يبقى ده اسمه حب. ساعات التعلق ده بيبقى خوف. في ناس أول لما الطرف التاني يتأخر شوية قلبها يدق، دماغها تفتح ألف احتمال، وتحس إن العلاقة بتضيع حتى لو مفيش دليل واحد. وساعات المشكلة مش إنك بتحب بزيادة، المشكلة إنك بتخاف بزيادة. إزاي تعرف الفرق بين الحب والخوف؟ الحب بيهدي، إنما الخوف بيخليك على طول مستعجل. الحب بيقول أنا عايزك، إنما الخوف بيهدد، بيقول أنت من غيري هتضيع. الحب بيعرف يستوعب المساحة، الخوف بيترجم المساحة على طول إنها بعد. الحب بيسأل إيه اللي حصل، إنما الخوف بيقول أنا عارف النهاية. صدقني الخوف مش عيب، غالبا الخوف ده جاي من حاجة قديمة، وعد اتكسر، اهتمام اتسحب فجأة، حب بس كان مشروط. فدماغك اتعلمت القانون قبل ما تساب أو اتعلق، بس القانون ده بيموت أي علاقة وهو بيحاول يحميك. طب العمل إيه؟ لازم تسمي اللي جواك بصراحة، ما تقولش انت وحشتني بيجي بعدها مليون لوم. قول انا قلقان شوية واحتاج تطمن، اطلب انك تطمن. ما تعملش اختبار، ما تعملش فيلم وتستنى اللي قدامك يشوف في ايه، اطلبها على طول. محتاج كلمة تطمني. اتعلم تفرق بين الاحتياج والذعر. الاحتياج طبيعي، انما الذعر هو اللي بيخليك تلح وتراقب وتتهم. أول لما تحس بالذعر حاول إنك تاخد نفس وتراجع نفسك. النضج مش إنك ما تحتاجش، النضج إنك تطلب احتياجك من غير لا تخسر نفسك ولا تخسر اللي قدامك. اتعلم إزاي تحب علشان تتحب. اسمعها تاني.